شلال، شلال اللي زوين، شليليل، هذا شليليل ماشي شلال، شليليل. سمعتها من قلب على الشحه فين متلوقه، هبطت من تحت الصوت تاعها بعد، قلت لها معايا دابا وسمع لي لتا شي حيت عشيري راه نايضه هنايا. انا هبطت لواحد الهبطه هنا داير بحال داك الشكل تاع الكرنه واحد الديكور. ايوا السلام عليكم، صباح الخير عليكم الخوت، كنتمناو تكونوا بخير وعلى خير. يوم جديد وفيديو جديد في قناة ايوب فلوغ. مرحبا بكم اخوتي، جيناكم فيديو جديد. واخا كنعرفوا شحال هادي تعطلنا عليكم، مرة كنلوحوا. المهم راه دابا كل سبت وحد غادي نلوح لكم فيديو، وجمعه ان شاء الله غادي نشارك معكم اي فيديو كان، نشارك معكم بلايص جداد ان شاء الله. كيف ما تشوفوا اليوم معنا غادي نمشيو لواحد البلاصة اللي كنت مشيت ليها في واحد الفيديو شحال هادي، هنا في مدينة بورتو في البرتغال اللي بالاماره. كنا درنا فيها واحد الغديوه، كانوا عرضوا عندنا شي دراري هنا في مدينة بورتو واحد الغديوه بالشوايه تاع الحوت، وكتطلع على واحد المنظر اللي زوين بزاف ديال الواد. بغيت نشارك معكم واحد الفكرة اللي عجبتني اللي كنت بارطاجيتها معكم ديال اراضي فلاحية في وسط الجبل، الجبل هابط وفي نفس الوقت بحال نقولوا دوك الطاجيرات، ما عرفناش كيفاش نقولهم لكم هذوك. المهم كاين جبل حتى الواد، ملي كتجي كتهبط مع داك الجبل كتلقى ارض مغروسه، morceau ديال الارض مغروس ومن تحت منه ارض مغروس، يعني غادية بالتدريج وهابطه حتى الواد لتحت. يعني كل بلاصة شنو مغروس فيها، كاين البنان، كاين ما مطيشه، ولكن ما قلبش مزيان نشوف اشنو كلشي هذاك الشيء اللي مغروس تما. يعني هاد الحاجة اللي واحد الحاجة من الحوايج اللي كتميز بهم هاد مدينة بورتو، يعني اللي الحاجة اللي كتعجب السياح واللي كتجبد السياح هي انها فيها شي حوايج اللي باقيين naturels طبيعيين، باقيين محتفظين عليهم في هاد البلاد هادي. يعني رغم التطورات تاع اوروبا وبزاف ديال الحوايج بقاو محتفظين على هاد اللعيبات. وهادشي راه جا وسط المدينة، راه ماشي جا في village ولا خارج الجبال، ولا هادو راه مناظر وسط المدينة. يعني قليل المدن اوروبية اللي كتلقى فيهم هاد اللعيبات هادو ديال بحال تقول اراضي فلاحية وسط المدينة. يعني هنا عندهم قطعه ارضية فلاحية وسط المدينة ومغروسين وكلشي. يعني كاينين بلايص هنا اللي تقدر كاع تخرج تركب في ال train تبعد شوية على ال centre، ولا تكون غادي في الطريق وكيبان لك ديور، وفي نفس الوقت دايرين جريدة وغارسين فيها الحياة السعيدة معاهم وصافي. المهم داكشي كيف ما قلت لكم داكشي زوين، قديم وزوين، فهمتوني؟ يعني الحقيقة ديال الطبيعة كيفاش هي اصلا، هداكشي باش كتميز هاد المدينة وعزيزه على بزاف د الناس، وكيجيو السياح من جميع انحاء العالم باش انه يشوفوا هذيك الثقافة اللي باقيين محتفظين عليها البرتغاليين في هاد المدن الجبلية الزوينة ديالهم. وكيبان لي بلا طولت عليكم في هاد المقدمة، غير سمحوا لينا شحال هادي ما جيناكم حتى شي فيديو، ما تشوفناش، ما هضرنا مع بعضياتنا. ودابا غادي نمشيو باش اننا نشوفوا هذاك المنظر الزوين ونشاركوا معكم هذاك الشيء ب les détails. Let's go الفيديو. وقبل ما نبداو الفيديو ما تنساش انك تخلي لنا معاك شي like وشي commentaire زوين، ولا كنتي اول مرة غادي تتفرج وطلعت لك القناة ديالي ما تنساش انك دير لنا abonner باش يوصلك اي جديد ديالنا، وكنتمناو الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. شي واحد الجو اليوم، واحد الجو راه يا سلام ما نعاودش لكم. هذاك الشيء علاش خرجنا باش اننا نجيبو معكم دوره، واحد الجو كيبين لك هذاك الشيء بانورامي، فهمتيني؟ الابيض مع الابيض والخضر هو الخضر والاحمر هو الاحمر. حنا دابا هابطين للواد، قربنا دابا من واحد القنطرة، واحد الجو هنا حدا الواد زوين، عرفتي واحد الجو الضبابه طايحة، حيت هاد الايام هادي كاملين، هاد الايام كاملين كان الجو شوية مريض وكان البرد كيف ما كتشوفوا. راه كنهضر معاكم انا وراني مروح، رجلتي مسدودة ليا بالبرد، واحد البرد ما تخيلوش، واحد البرد كيطيح هنايا. يعني ملي كتطيح الشتا ما كيكونش البرد، ملي كتحبس الشتا كيطيح البرد. ولكن اليوم الجو زوين، كاينه ديك الضبابه طايحة، mais ما كاينش داك البرد اللي قاصح قاصح ما كاينش. المهم حنا دابا قربنا حدا الواد، كاين واحد القنطرة هي اللي كتقطع منها الواد. يعني كاينين قنطرات بزاف، في الفيديوهات اللي قبل راني كنت قطعت من القنطرة اللي كاينه في ال centre. حنا دابا كاينين حدا قنطرة صغيرة وفي نفس الوقت كاينه حدا قنطرة كبيرة. دابا غادي نشاركها معكم تشوفوا الدخلة كيفاش دايرة باش ندخلوا لهداك الواد ونشوفوا هذاك الديكور عشان بلاصة فاش كاين تما. كيف ما كتشوفوا هذه هي القنطرة الاولى، القنطرة هذه كتديك للجهة الاخرى هذيك. وهاد الهبطه هادي كاين واحد الهبطه تما، من تما تقدر تهبط باش انك تهبط للواد. وكاين واحد القنطرة اخرى تما تنهبط لتحت، نوريها لكم من التحت راه كبيرة بزاف. ناري عرفتي واحد الجو واش كيبان لكم؟ هذاك الشيء اللي كيبان ليا واحد الجو راه واعر. شتي الضبابه كي طايحة تما راه ما كيبان والو من ليه. كيف ما كتشوفوا دابا الخوت، حنا دابا جينا للبلاصه المعلومة اللي قلنا لكم بلي حنا غادي نهبطوا ليها. عرفتي واحد الجو راه ما نعاودش لكم، كاين شوية البريد، الدنيا مغمه شوية. يلا استعدوا معنا باش انكم تشوفوا هاد البلاصة الزوينة هادي، ومن بعد غادي نهبطوا باش اننا نهبطوا لتحت في نفس الوقت. الهبطه ديالنا لتحت فاش غادي نكتشفوا هذوك الفدانات اللي قلت لكم مزروعين وهذوك الديكورات. يلا جري معايا دابا على الديكور. جري معايا دابا واسمع ليا لتشليحي تاع عشيري راه نايضه هنايا. انا هبطوا لواحد الهبطه هنا داير بحال داك الشكل تاع القرنه، واحد الديكور بحال داك تاع القرنه، كاين الحواض الماء يشربوا منهم الطيور، يغسل فيهم بنادم. واعر واعر البلاصة. مشات الموسيقى كاينه الفوق، شي واحد تلقاها الفوق وجيبها الريح. والله تنمشيو ونقلبوا على هذيك الموسيقى. دابا ملي هبط مشى الصوت تاعها، يعني هذيك اللي تلقاها كاين الفوق. نعاودو نرجعو ونمشي نشوفو هذا تلقى الموسيقى. هو لقينا الشلحه وين متلوقه، من هنا متلوقه الشلحه، ما تسمعوا والو غادي تسمع لكم الشلحه. سمعتها من اللي سمعتوها دابا نتوما. السلام عليكم، ça va خويا bien؟ سمعتها من اللي نقلب على الشلحه فين متلوقه، هبطت من تحت الصوت تاعها بعد، قلت الفوق فين متلوقه. ça va خويا، انا كنصور راسي، كنصور فيديو، سمعت الشلحه قلت لهم لا سمعت الشلحه في وسط بورتو، قلت لهم ما جيت تسمعوا معنا الشلحه. تحياتي للشلاح الامازيغ، الله يحفظك لي. شلحت انا هو الشلحي علاش. تحياتي للشلح، تحياتي للامازيغ، بانوا عندي بانوا عندي. صاحبنا يطرق الشلحه. صح صح اخويا العز، تحياتي. هادشي اللي كان. المهم الشلحه سمعناها جابتنا لعندها، الله يحفظك خويا الزين. لقناش مع الشلحه حتى مشينا لقيناها. يلا دابا اجي نهبطوا دابا علاش جينا. دابا كيف ما كتشوفوا معنا الخوت، دابا حنا هابطين. دابا حنا البداية تاع الجبل هادي على الهبطه، كنا الفوق، حنا دابا هابطين. كاين واحد الديكور هنا بحال الشكل ديال القرنه، ها انتم كيف ما كتشوفوا كاين هذيك اللعيبة الفوق، هادو شوارج كيف ما كتشوفوا شربوا فيهم الطيور. تقدر تشرب انت من هنايا، بلاتي نشربوا يا ربي تسمح لينا غادي نشربوا باليسريه. الله لا نقطع الفيديو ونشد التليفون باليسريه ونشرب باليمنية خير. حنا دابا شدينا التليفون باليد الاخرى. بسم الله بسم الله. يا سلام يا سلام على العالم. ها انتوما حنا دابا غادي هابطين، حنا هابطين مع الدريجات. هاد الديكور ها هو، ها انتوما شوفوا معايا، شتيهم هادشي كامل غادي يهبط حتى لتحت، حتى لعند الواد راه فينا. يلا خليكم دابا باش تشوفوا الفيديو. ها انتوما كيف ما كتشوفوا هاد الدريجات، الدروج عندك الدروج حتى لتحت. دروج حتى لتحت. ها انتوما خضروا لي عويناتكم من الجيبار. ها انتوما كلشي مغروس. ها هي هذيك الشجيره تاع البنان صغيرة، داكشي طبيعي. ها انتوما ها بلاصة اخرى مزروعة. هداكشي راه كيتسقى وكلشي كيتسقى من الماء، الماء هابط مع الجبل في الروبينيات وكيتسقى هداكشي. ها الصباغ ها هو راه كاتبين عليه هنايا. وهذا واحد البيت يعني شوف الدخلة تاعو زوينة معشقه. البيت تاع السيد اللي مقابل هذا ديالو هنا، اللي كينقيه اللي كيتهلا فيه. ها انتما كما كتشوفوا الدخلة تاعو. هذا الباب الثاني. ابخي عاد كتدخل من بعد، كتدخل باش تدخل لهذاك البيت، راه هو باش تدخل لهذاك البيت لداخل ما كينشغلوا ال matériel باش كيخدم. وديما هادشي نقي، ديما من داكشي متول مستوي، كل حاجة بلاصتها، كيسقيو هادشي في وقته ومقابلينه. وهنايا عندنا واحد الشلال اللي هو صغير زوين وبنيكيش شليليل، هذا هو شليليل. ريحين هنا بالكريسي تاعك، يا سلام. عرفتي الماء دافي، الجو بارد والماء دافي، والله لا يا سلام وحقر. هادشي راه كنقول لكم وسط المدينة، يعني راه وسط المدينة، ماشي غتخرج ولا خرج من الدار وخرج تسركل. احنا باقيين مازال هابطين واحد المشيش راه هذا ما كيعرفش، ما عرفناش من اللغة هذيك كيعرف. دابا يجاوبنا بشي حاجة اللي ما غتعجبناش. الديكور هذا رسمينو هنا الدراري، عندهم مع هاد ال hit بزاف هنا، هاد ال hit تاع la bombe ديال ما عرفت شنو كيسموه بالضبط. هاد ال hit هذا عندهم بزاف، مع هادشي اللي الدراري هنايا تلقى المتروات المحل كيخرجوا في الليل كيبداو غير كيزوقوا، كيعرفوا غير الليل والزواق اللي كيعرفوا. هنا هادي ها هي طابله، كاينين طابله هنا وكراسه، وهذا فدان تاع موله في نفس الوقت. هنا فين كاينه هذيك الشجرة تاع البنان اللي قلت لكم، راني غنطلع دابا. هاي طلعت شجرة تاع البنان، ها هي هنا كاينه شجرة تاع البنان. هذه الطبيله هي اللي كنا كلينا عليها، وكل كريسات كاينين كراسة اخرين تما. يعني هذا راه فدان تاع مولاه، mais تقدر تجلس، راه ما كاينش اللي يهضر معاك، تجلس دير قهوة، جي كون هنا ولا طيب ولا دير واش عجبك، خذ راحتك، ما كاينش اللي يقول لك ما تخسرش. وجمع معاك حتى انت الزبل موراك وهانيه، ويجي كاع مولاه ويلقاك normal. les touristes كلشي كيجي لهنا. شوفوا الديكور كيفاش داير مع هذه. راه قلت لكم شجرة البنان، ها هو البنان. والله الا كاين عروشه صغار هنايا، ها هم. ما بغيناش نخسرو، ما طايبش، ما كاين لاش تخسر، ما طايبش ما نحيدوش. دابا حنا راه باقيين هابطين مازال، وحنا هابطين الدراري كيبان لينا واحد النفق هنايا، ما عرفتش كنديز المترو هنا قديم شحال هادي كنديز في الجنب ولا ما عرفتش نفق ديالاش. كاين نفق من هنايا ونفق من اللي مديور ليه الباب مسدود، وهذا كيبان ليا محلول. وهنايا كاين واحد la terrasse، شفتوها اخوتي، ها هي تيراس، طبله على شكل حجره، كرسي اخر، كاين كراسة الفوق، كاين كراسة اللي تقدر تجيب كرسي وتجلس هنايا. هادي تيراس كتطلع على واحد البلاصة واعرة، ضرب ليه كتريح هنايا، كتطلع على هاد العالم من هنايا. فابور هانيه، فابور جينا تخلقها ببلاش، والله تخلق السعادة اللي ما تخلقهاش في بلاد. هادشي راه بعيد على داكشي تاع التطور، هاتو VIP وال ascenseur وماكدونالدز وهادشي، هادشي naturel صديقي. دابا نهبطو نشوفو هنايا كيبان هذا نفق، mais السكة ما كاينش، la trace تاع السكة، la trace تاع السكة ما كانش. شوف واش غيبان لكم، ما يبانش لكم من هنا، ندور الكاميرا باش يقدر يبان لكم. ها هو شفتوه كيفاش كيبان ديال السكة، وكتبان لي السكة تما غير مغبره التراب والربيع. نهبطوا من تما وغادي يبان لينا. يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، بسم الله. ناري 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 ناري، ما تسطينيش وما تسطينيش اصاحبي، ناري ناري ما تسطينيش. واحد الهبطه من هنا، واحد الدخلة كيفاش دايرة واعرة واعرة. شحال كيدير هنايا واعرة صاحبي، هبطه كتجي هابط. كاين هاد الداليات هادو هما شتيهم، ها هما. غندور لكم كاميرا دابا تشوف، كتجي هابط كيما هكا واعرة، دريجات واعرين. شتا كيفاش كتبان من تما، راه هي وراه هو النفق اللي قلت لكم، شفتوا في النفق اللي قلت لكم، وراه النفق الاخر راه هو هذاك اللي لهيه راه مسدود، مدير ليه الباب بالقفل، وهذا راه ما مسدودش، والسكه راه كاينه. يعني هذه الطريق ديال ال train، شحال هذه كان ال train كيدوز من هنا قديم. تما كتشوفوها ها الحديد، ها هو فين كيبان الحديد، هذا الحديد. يعني هنا كانت كدوز السكة، هذاك نفق تاع ال train. وهنايا هادو الدريجات دير لهم الحديد باش ما يطيحش واحد لتما، هنا باش تهبط الطريق لتحت كيف ما كتشوف. ها هما الدريجات تهبط للطريق لتحت، يعني من هنايا كاينه الطريق ديك الساعة تعدل الواد. القنطرة الاولى ها هي، هذه القنطرة الاولى ها هي، والقنطره الثانية اللي قلت لكم راه ما غتبانش ليا من الفوق، راه تقدر تبان ليا من التحت، راه هي فين كتشوفوها. عاد باش كاينه القنطرة في ال centre اللي كنت صورت لكم في الفيديو اللي قبل، كاينه قنطرة اخرى. يعني راه الواد هذا كامل، وزيد باقي قناطر اخرين من هنا، راه هي من لهيه، راه الاخرى راه هي، راه الاخرى مورا هادي. يعني الواد هذا كله قناطر، فين ما مشيت تلقاهم دايرين قنطرة. المهم هذوك هما الفدانات اللي بغيت نشارك معاكم باش تشوفوا الديكور كيفاش داير، جاي على شكل جبل، طريق من التحت. وهادشي راه ماشي زعما في village ولا كيف ما قلت لكم، هادشي راه وسط المدينة، يعني حاجة زوينة باش يكون هادشي وسط المدينة، شي حاجة زوينة بزاف والله حتى زوينة بزاف. شوف واحد المنظر كيبان من هنايا نفس الشكل كيف ما كيبان المنظر من هنايا، الدنيا خضراء وزوين زوين، هذاك الشيء زوين. الناس محتفظين على الاراضي وكيزرعوا فيهم وهاني شاكر. ها هما راهم شفتوا الفدانات هادوك جايين هابطين مع الجبل، ها هما كامل هذاك الشيء راه كيزرعوا فيه وفي وسط المدينة يعني تجي تاخذ راحتك يا خويا هنايا، تجي وتجلس وتعيش la vie وتاخذ راحتك. وكيفاش كيبان الديكور من التحت ها انتم. كيف ما كتشوفوا الخوت، المهم شاركوا معكم هاد اللعيبة هادي الزوينة هنايا وهاد المناظر اللي زوينة هادي، وهادشي اللي كاين. كان معكم ايوب في هاد الفيديو، نتلاقاو في الفيديو الجاي. ما تنساش انك تخلينا مع شي like وخلينا شي commentaire، ولا كنتي جديد في القناة ما تنساش دير لنا abonner. نتلاقاو في الفيديو الجاي، السلام عليكم.